على مدار التاريخ البشري سببت معظم الحروب في خسائر كبيرة في الأرواح وتدمير البنية التحتية والموارد، الحاجة اللي كانت تتسبب في مجاعات وانتشار المرض وموت المدنيين أحيانا بالملايين. في عام 1630 وقت حرب 30 عام في أوروبا انقص عدد سكان الإمبراطورية الرومانية بنسبة 30%، وجدت الجدة الكبيرة اللي فيهم في 1945 الحرب العالمية الثانية باش تكون الكرزة فوق كيكة كل الحروب. الحرب اللي مات فيها أكثر من 60 مليون معظمهم من المدنيين، وصل عدد الوفيات في الاتحاد السوفيتي فقط لحوالي 27 مليون، لأن النسبة الأكبر منهم كانوا من شباب مش متزوجين ومازال ما جابوش صغار. النمو السكاني في الاتحاد السوفيتي بعد الحرب كان أقل بهلبة من لو ما صارتش الحرب. روسيا اليوم تعدادها 144 مليون نسمة، شوف لو 27 مليون هذوك ما ماتوش راهو توا يلعبوا في ال 200 مليون. الحرب هذه كانت تطريحة مليحة لفروخ البشرية، كل واحد شد حوشهم. الفترة اللي بعد الحرب العالمية الثانية لبداية التسعينات حقبة الحرب الباردة كانت فترة شهر عسل عالمي نقصد فيه الحروب والنزاعات بشكل كبير مقارنة بالعقود اللي قبلها، ببساطة لأن ما عادش صارت حروب كبيرة بين القوى العظمى في الفترة هذيك اللي هم أمريكا من جهة والاتحاد السوفيتي من جهة ثانية. تاريخ البشرية من أيام الرومان ما شافش السلام النسبي هذا، الدول والشعوب اللي كانوا أمس أعداء ويقتلوا في بعضهم اليوم عايشين ومتعايشين في أمان الله. أمريكا واليابان روسيا وألمانيا الدول هادو قتلوا مئات الآلاف من بعض، لكن قدروا يخلوا التاريخ في التاريخ ويشتغلوا على الحاضر المشترك. هنا السؤال، شنو هي الحرب وهل هي شيء طبيعي عند البشر؟ شنو الفرق بينها وبين الحرب الأهلية؟ كيف ممكن يصير سلام بعد سنوات من القتل؟ أهلا بكم في الحلقة هذه من مش موضوعي، معي أنا عبد الواحد قلوشي. أغلب الأبحاث اللي اندارت في ال20 سنة اللي فاتت نقلت نفس الأخبار، الحروب والنزاعات المسلحة أعدادها وخطورتها قاعدة تنقص في العالم كل يوم. فترة السلام التاريخية الغير مسبوقة اللي عايش فيها العالم توا معروفة بفترة السلام الطويل، الحقبة اللي بدت من بعد نهاية الحرب العالمية الثانية. هلبا أبحاث كانت تقول إن الجهود الدولية لاحتواء الحرب ونشر السلام هي التفسير المنطقي الوحيد لعلاش الحروب ماشية في النقصان. 100 يعني الحياة تمام؟ لا. أهلا وسهلا 2013. من عام 2013 زادت وتيرة الصراعات المسلحة في العالم من جديد، عدد الحروب والوفيات واللاجئين اللي لهم علاقة بالمعارك، وفترة الرخاء النسبي اللي بدت في التسعينات كان شكلها ماشى لنهايتها بالرغم من الجهود الدولية وانتشار التعليم والسلامة الصحية بشكل كبير في العالم. الحرب بشكل عام سواء كانت بين الدول أو صراعات مسلحة داخلية فهي سبب رئيسي في انخفاض جودة الحياة. تاريخيا حسب كلام عالم الأنثروبولوجيا الثقافية ريموند سي كيلي، المجتمعات البدائية مجتمعات ما قبل التاريخ كانت مجتمعات صغيرة بما فيه الكفاية لتجنب الصراع المسلح. احنا شوية وأرض الله واسعة، الموارد هلبة وجونا جميل. بعدين جاء عمك الإنسان وطور الرمح والسكاكين وادوات الصيد الثانيه وتفنن في تقنيات نصب الكباين وولت المواجهات تكلف في الارواح والمواد، وزاد العنف بين المجتمعات هذه. حسب الدراسه ممكن السلوك العدواني هذا يكون هو السبب في تسريع هجره الانسان القديم من افريقيا. شارعنا فيه مشاكل، تعال نشوفوا شارع جديد. صراع متوسط الحجم فيه حوالي 2500 حاله وفاه في الجبهات، ينقص من متوسط العمر بتاع المدنيين بمعدل عام واحد، ويزيد من وفيات الرضع بنسبه 10%، وسوء التغذيه بنسبه 3.3%، ويخسر حوالي 1.8 من السكان إمكانية الوصول إلى مياه الشرب. والحرب بين المجموعات المسلحة داخل نفس الدولة الهدف منها السيطرة أو تغيير سياسات الحكومة حتى هي عندها نفس القدرة على الدمار، ممكن يطول ويتنظم ويتسبب في استهلاك موارد البلاد. معظم الحروب الأهلية الحديثة يصير فيها تدخل قوى أجنبية. حسب كلام باتريك ريغن في كتاب الحروب الأهلية والقوى الأجنبية، حوالي ثلثين الصراع الداخلي اللي صار بين نهاية الحرب العالمية الثانية أو سنة 2000 في 138 صراع ثلثهم صار فيهم تدخل دولي. الولايات المتحدة الأمريكية بروحها تدخلت في 35 منها. عالميا تقتل الحروب الأهلية والنزاعات المسلحة داخل الدول عشرات الآلاف من المدنيين كل عام. دمرت الحروب هي سبل الحياة وغصبت على ملايين الناس انهم يهربوا من حياشهم خلال السنوات الخمسة اللي فاتوا بس. باي هذا يخلينا نسأله، يعني البني آدم هذا مش ناوي يتعلم؟ ما فيش كيف نحو منه خصلة الشر هي؟ علاش يا إنسان؟ علاش ما عندكش الروح تقتل أخوك الإنسان؟ في وجهة نظر مختلفة شوية طلعت في الموضوع. في كتابه رجال ضد النار، العميد في الجيش الأمريكي سامويل ليمن مارشال لقى ان المتوسط 15 ل 20% فقط من الجنود الأمريكان ضربوا النار على العدو في الحرب العالمية الثانية. كيف؟ حوالي 2 أو 3 من كل 10 جنود كانوا يضربوا في سلاحهم بشكل شبه يومي والباقيين لا. مش مهم قداش ليهم هم جنود او قداش قعدوا في القتال او حتى لو كان العدو هدى عليهم او لا. مش هيك بس، في يوليو 1863 ناضت معركة مدينة جيتسبرغ في ولاية بنسلفانيا في الحرب الأهلية الأمريكية، المعركة اللي كانت الأكثر دموية وبأكثر عدد ضحايا في الحرب. بعد المعركة جمعوا حوالي 50,000 بندقية، لقوا ان قريب 90% من مخازن البنادق كانت معبية فل. 12,000 منهم بس تعبوا أكثر من مرة، و6000 بس تعبوا أكثر
أكثر من 3 مرات. أنت متخيل قداش من أصل 50,000 6,000 بس فرغوا مخازنهم أكثر من مرة على العدو. دراسات قاعدة تأكد أن معظم الجنود يقاوموا في ضغطة الزناد. الدراسات هذه قاعدة تعطي في زخم للمنظرين المقتنعين أن البشر عندهم مقاومة متأصلة لقتل خوتهم من بني البشر. وحتى لو هذا ما كانش دليل كافي أن الحرب ضد الطبيعة البشرية، الحالة النفسية الصعبة اللي يعاني منها الجنود من بعد الحرب هي أكبر دليل على أن الفعل اللي كانوا يمارسوا فيه مش طبيعي. لقد دراسة سوانك ومارشنت في الحرب العالمية الثانية أن بعد 60 يوم من الجبهة المستمرة 98% من الجنود الناجين يولوا ضحايا اضطرابات نفسية، وتبان الأعراض في حالات الإرهاق والارتباك والهستيريا والقلق والحالات الوسواسية والقهرية واضطرابات الشخصية. تقريبا 1 من كل 10 جنود أمريكيين خشوا للمستشفى بسبب الاضطرابات العقلية والنفسية بين 1942 و 1945. والدراسات اللي اندارت على الجنود بعد 35 يوم من القتال المستمر لقيت ان 98% منهم صار لهم اضطرابات نفسية بدرجات متفاوتة. بحكم ان عندنا ابحاث ودراسات عليهم، ففي كل حرب خاضها الجنود الامريكيين كانت فرص انه يولي الواحد فيهم ضحية نفسية اكبر من فرص انه هو يموت بنيران العدو. في التسعينيات الخبراء كانوا يحسبوا ان السلام الطويل هذا نتيجة الحرب الباردة. القوى الكبرى لا هي في سباق التكنولوجيا والتطور، لكن لا، حتى لما تمت الحرب الباردة استمرت موضة السلام النسبي وما حد يهد على حد. يا سلام، بعد كل الحروب العالمية وملايين الضحايا ودمار للبنية التحتية يخش ربع قرن من الاستقرار والسلام وتحسن مستمر في الأمور الأمنية، هي زي عدد الانقلابات وكمية القمع واستمرارية التسويات السلمية. بشكل عام نقص عدد الحروب الدولية من معدل 6 حروب سنويا في الخمسينيات لحرب واحدة سنويا في بداية الألفينات، ونزل عدد الوفيات من 240 حالة وفاة لكل مليون لأقل من 10 حالات وفاة لكل مليون. في مجموعة من العوامل بشكل أساسي كانت السبب في السلام هذا. التأثير الرادع للأسلحة النووية اللي عند الدول الكبرى على سبيل المثال خلت الكل مخنس، غلطة هيكي ولا هيكي حنفجرك وتفجرني ونفجروا بعض وما يصير أي شيء. وبعدين علاش نفجروا في بعض؟ العولمة وتحسن أدوات التواصل في العالم باختراع الإنترنت والراديو وتطور الطيران حفز الدول والحكومات إن هي تكون صداقات وتعاون مع الجيران بدل من الحرب. في نفس الوقت زيادة عدد الدول الديمقراطية يزيد من الضغط على الدول اللي تمارس في ممارسات قمعية مع شعوبها أو تحاول تنخص جيرانها. زيد عليهم آثار تمكين المرأة وحفظ السلام من المنظمات اللي لاهية بالأمور هي، انتشار حقوق الإنسان وزيادة التعليم ونوعية الحياة والتغيير في الطريقة اللي ينظر بها الناس للحرب. خبراء حفظ السلام من بعد النزاعات يشوفوا أن الأمان هو الشاغل الأساسي والأول للمدنيين اللي زيني وزيك، لكن في نفس الوقت الأمن بروحه ما يسدش. عملية حفظ السلام تولي ناجحة أكثر لما يكون الأمن والأمان جزء من معادلة تشوف للشواغل السياسية والاقتصادية والاجتماعية مع بعض كمشكلة واحدة وبكري بكري. في الخلاصة الحروب شيء أساسي في حياة التجربة البشرية، لكن بشكل عام تبان كأنها موضة قربت تنتهي. ليبيا مش حالة خاصة مقارنة بالعالم والتاريخ، حرب أهلية وصراع مصالح مكتوب عليه ينتهي في يوم من الأيام. زي ما عند البشر القدرة الهائلة على التدمير، عندنا برضو القدرة على الرحمة. مفيش فورمة بتاع استراتيجية صنع السلام عندها مقاس واحد لكل الحروب والنزاعات، كل نزاع وكل بلاد مكوناتها تختلف. الواضح أن الأنواع المختلفة من الصراعات تحتاج مسارات مختلفة للسلام، لكن في الأخير كلنا أبناء الجنس البشري، ولو اليوم أعداء غدوة حنولوا أصحاب. وعلى قولة الجندي الفرنسي هنري باربوس عام 1916، جيشين يحاربوا في بعض هم عبارة عن جيش كبير ينتحر. هذا علاش الحرب مش موضوعي.